Alors كي راكي دايرة مدام؟ راني غاية الحمد لله. انت immigrée؟ وانا مغربية. واش راكي ديري هنا؟ راني عند la famille. كيفاش راكي تبعي في la Coupe du Monde؟ في la Coupe du Monde، le Maroc.